السلام البنات، شخباركم؟ كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحة؟ بخير؟ اش غنقول لكم، جاب لي ودي واحد 2 كيلو ديال الزيتون، وصاوبت به الزيت. ملي قال لي فين هو الزيتون، قلت له راه انا نوريكم كي درت ليه. ها نتوما، ها هو الزيتون. عرفتي، صاوبت له لقامه وجا غزال، ما نقول لكمش عليه. صاوبت له الملحة وشوية ديال الزيت وشوية ديال الكمون، شوية السودانية وشوية القزبر حبوب مطحون، وجا غزال وقولبتو. وحق الله يسحب له هو هذا. قال لي علاش طحنتي هكا؟ قلت له هكاك احسن. دابا عاد غنقولوا الصراحه، دابا حتى نشوف الزيت كي غادي يخرج. دابا تبارك الله، ما شاء الله، الله اكبر. ها زويته، ها هي، شفتوا؟ هاي تعزلات الزيت هنايا، الزيت الفوق وهذاك التحت والماء لتحت، داك التخت لتحت. ولكن راها حارة، غزاله غزاله، وحق الله البنات. وغير ديروا الزيت في الدار، ماشي صوبت غير وحده، يعني جاوني 2 كيلو بالحق. ها الاخرى هي عاوتاني، هاي دابا حتى نجبد الزويته. واخا يبقى يقول لي واش 2 كيلو جاو داروا والو، ونقول المهم بعدا زويته نقيقيه وزوينه. وشنو كنت معوله؟ كنت معوله حتى لغدا ان شاء الله ونمشي نجيب الزيتون وعاود نصاوبو. الساعة صاوبت هذا جا زويون، كناكلوه دابا، ندوزو به الخبز كاع ما لحناه كاع. ملي تصاوبوا البنات، تصاوبوا هذا بحال هذا، ما تلوحوش هذا، هذا خليوه. هانتوما جا زويون ناشف حيت عصرتو، ياك عصرتو مزيان وبقى هذاك جا زويون، مع درت له لقامه ودرت له الزيت. المهم تندوزو به الخبز، ولكن راه ما درتش العظومه معاه. العظومه راه درتهم بلاش، درتو بلا عظومه. يلا غيدير لي شي زليفه واقيلا صافي. زلافه مع شحال فيها، واش رابعه ولا والله ما عرفت. المهم بغيت درنا حاجة زوينة وصافي، درنا زويته زوينه. ولكن بغيتو ديروا بزاف، خذوا هادو راه 2 كيلو داروا لي هاد الشويه، باقي ما كملت، ما عرفت شحال، ولكن خذوا شي 10 كيلو وصاوبوه الا لقيتوه رخيص. انا في البلاصة غسلتو، في بلاصة صاوبتو مع ولدي خرج، بقيت نزرب، غسلتو، صاوبتو، طحنتو، حيدتلو العظم، ايوا كنزرب تنزرب باش ما يحصلنيش. كان تنصاوب تنخسر في الزيتون، يقول لي خسرتيه، ضيعتيه. ايوا المهم والله الا عجبني الحال هكا، زويته بحال هكايا مع غير زيتون اسود، هذا ما فيهش لا ابيض لا احمر، غير الاسود. داكشي باش خرج هكا خضر، ولكن راه زويون، المذاق ديالو غزال، ما شهيتكم فيه، ولكن راه قليل. الا بغيتو تديروا بحالي، تخليو الزيتون تاكلوه ما تضيعوش فيه، ما كاين مشكل، ديروا 2 كيلو، 3 كيلو عاوتاني. والله باقي ما ساق اخبار، والله الا باقي ما قلت له، باقي ما قلت له. شوف راه هو كيصلي في البيت، حيت عرفتو علاش غيبقى يقول لي لا وصافي، واش غيجي؟ ما غيجي والو، وهذا غتضيعي غديري. يبقى ينقر، وانا قلت صافي ندير بلا خبارو. صدق تبارك الله، ما صدقش صافي. ومعوله غدا نمشي ناخذ الزيتون ونشرملو، حتى ناخذو انا تنشرملو. غنشوف الاخرى باقي خصو يتصفى شوية مازال. ها لا هاي تكملي تسخن. بغيت نخوي زعما هكاك ساعة، لا خصك تزعيب شوية. هشام اجي تشوف الزيتون. ها الزيتون. مالو هكا؟ الزيتون اللي جبتيه هذا عصرت منه، درت منه الزيت قليل. ها صافي بلا ما تشري الزيت، راه صافي نبقى نصاوبوه. ناكلو الزيتون ونصاوبو الزيت، غيتقام رخيص. والله الا بصح. ايوا خاصك بزاف اخويا بالحق. ها علاش؟ ياك اجي شوف الذوقو بعدا كي داير، اجي شوف الزيت الحار كي داير. ماشي بزاف، راه غيتقام رخيص. دابا راه ليترو كيدير ب 100 درهم. اش 100 درهم؟ اش 100 درهم؟ 2400 2600 ديال الحانوت زعما، كاع ديال الحانوت. ديال الحانوت هاك دوق. ايوا هذا راه 2 كيلو. 2 كيلو ب 1000 ريال. هز نوريك حيد من 2 كيلو ب 1000 ريال تيخرج لك الزيتون. والزيت راه هذاك ليترو ولا ربع ديال الزيت. وشوف بعدا الذوق كي داير. ها العجب سبحان الله. شتي ما بغيتش نقولها لك، ولكن ما ضيعش الزيتون. ها هو البنات الزيتون. ها والله العظيم من احسن حاجة هذه الفكرة، والله العظيم جا غزال الزيتون. ليترو ولا ربع هذا ديال الزيت، ليترو ولا ربع ديال الزيت و2 كيلو ديال الزيتون ب 50 درهم. زوينة. لا دارها غير من الفوق، ماشي حتى لهنا. لا غير هنا، غير تما تسحب لي كامل الزيت. وباقي غير الصفا، باقي دابا حتى الصباح غادي نعاود نجي. ايوا مزيان. ولكن انا درت قلبتهم، درت الزيت والزيتون. والله الا ها عرفتي شنو غادي يعمر لي زليفه، عمر لي غير هادي صافي. ايوا المهم زلافه ما عرفت فيها، ما عرفت شحال فيها، دابا نعبرها حيت باقي خاصو الوقت بشوية بشوية. المهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديروا بحالي، عجبكم الحال البنات. والله العظيم تلوح انا راه هاد الزيتون ماشي واخا معصر وداك الشيء، راه بقى فيه المذاق، بقى فيه المذاق مزيان. وملي شربلته درت له الزيت ودرت له التشرميله ديالو، راه جا غزال، ما تيتكل تيدوز الخبز. المهم حتى حاجة ما كتضيع، حتى العظومه راه خبيتهم تندير بهم شي حاجة، راه ما لحتهمش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.